الخاين. صدقني يا ابني، كل خاين مصيره راح يكون سيء كتير. الخاين ما راح يرتاح بحياته أبدا. يلي خانك بيوم من الأيام راح يجي يوم.